الحمد لله. الحمد لله الذي لا يكشف الشدائد إلا هو ولا يدفع المكائد إلا هو، وما مراد العاشقين في الدارين إلا هو، وما مطلوب الواصلين في الكونين إلا هو. العباد كلهم ضعفاء لا قوي إلا هو، والناس كلهم فقراء لا غني إلا هو، لا حافظ ولا ناصر إلا هو، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الحي لا إله إلا هو. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اعلموا أن الدنيا دائرة ولذتها فانية، وحاصلها فوت وآخرها موت. إخواني، بدن ضعيف وزاد قليل وبحر عميق، والصراط دقيق والنار حريق، والميزان عديل والحاكم رب جليل. يقول آدم سفي الله نفسي نفسي، ويقول نوح نجي الله نفسي نفسي، ويقول إبراهيم خليل الله نفسي نفسي، ويقول إسماعيل ذبيح الله نفسي نفسي، ويقول موسى كليم الله نفسي نفسي، ويقول يوسف صديق الله نفسي نفسي، ويقول داود خليفة الله نفسي نفسي، ويقول موسى كليم الله نفسي نفسي، ويقول عيسى روح الله نفسي نفسي، ويقول سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وشفيع قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم يا رب أمتي أمتي. ويقول الجبار جل جلاله عم نوال عبادي عبادي لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.